السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ال. في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 3 بالنسبه للثيرموديناميك. التمرين هذا اللي قال لكم كونسيدير لا فورم ديفيرونسيال دوني بار ليكسبريسيون سويفون دي دو بي كتساوي لنا ناقص تي على في او كاري عامل 1 زائد 2 ا على في دي في زائد 1 على في عامل 1 زائد ا على في دي تي. السؤال الاول قال لك مونطري كو سيت فورم ديفيرونسيال اي ديفيرونسيال توتال اكزاكت. السؤال الثاني قال لك ديتيرميني لا فونكسيون بي بدلالة في و تي ياك دون لا بروسيدون فورم إسا ديفيرونسيال، حيث أن هاد الفورم ديفيرونسيال هو الفورم ديال بي. فوقاش نقدر نجبد بي إلا كانت هادي عبارة على واحد ديفيرونسيال توتال إكزاكت. كي عندي نبين أنه ديفيرونسيال توتال إكزاكت، غادي نجي بالنسبة لهذا اللي مضروب في دي دو في، شنو قلنا؟ هذا كامل راه ما هو إلا دي ديال بي ياك سور دي ديال في، حيث شنو اللي كونستون اللي هو تي. وبالنسبه لهذا شنو هو؟ راه ما هو الا دي ديال بي سور دي ديال تي، حيث شنو اللي كاين هنا كونستون هاد في هادي. اذا انا غادي نجي نسمي هذا واحد كغون ا، وغنسمي هذا واحد كغون بي. غنمشي غندير دي ديال ا سور دي تي ا في كونستون، وغندير دي ديال بي سور دي في ا تي كونستون. الا لقيتهم كيتساوى غنقول بلي هو ديفيرونسيال توتال اكزاكت. نبدا نحسب دي ديال ا سور شنو؟ سور دي تي شنو؟ ا في كونستون. هذا اش كيساوي لي؟ يعني ندير الاشتقاق د ا بارابور ا تي. شنو هو ا؟ راه هو هذا صافي، حيت هنا شنو يعني بارابور شنو ا تي و في مالا كونستون. هنا عندنا هاد ناقص واحد على في او كاري ناقص واحد على في او كاري عامل واحد زائد جوج ا على في، بحيث ان ا كونستون، وهنا راه في كونستون، هادي كونستون، والديريفي ديال تي شحال هو؟ هو واحد. اذا هي هادي مزيان. دابا نجي ندير دي ديال ا عفوا دي ديال في سور دي في، حيت هنا شكون اللي كونستون؟ هنا اللي غيكون كونستون هو تي. بي شنو هي؟ بي هي هادي. غادي نحاول نشرها هنا باش تبان لك. ها هي إلا نشرتي واحد على في في واحد هي واحد على في، واحد على في في أ على في راه هي أ على في أو كاري. مزيان. غندير لها ديال الاشتقاق بارابور في، بحيث أن تي كونستون. الاشتقاق ديال واحد على في هو ناقص واحد على في أو كاري، والاشتقاق ديال أ على في أو كاري بالنسبة لأ كونستون ها هي. الاشتقاق د واحد على في أو كاري راه هو ناقص جوج على في أس 3 ياك، حيت هنا ها هي في واحد على في او كاري راه هو في اس ناقص جوج. هنا البريم حتى هنا البريم، والاشتقاق د ا على بويسونس ان هي ان يعني جوج كتهبط، مضروبه في اش في الاشتقاق د في اللي هو واحد في في اس ناقص جوج زائد واحد، يعني في اس ناقص جوج زائد واحد هو اس ناقص واحد، يعني هي ناقص. هنا سين بلاتي هنا ناقص واحد يعني ناقص جوج وزيد نقص واحد، حيت ماشي زائد جوج. ناقص جوج ناقص واحد هي ناقص 3، يعني هذه هي ناقص جوج على في أس 3. إذا الاشتقاق ديال هاد أ على في أو كاري غضرب هنا في أ، هنا في أ، هنا في أ، هنا في أ، وأنت لقيتيه صافي، اللي هو ناقص جوج على أ في أس 3. أنا كيبان لي بلي كاين واحد التعميل بناقص واحد على في أو كاري ناقص واحد على في أو كاري عامل اش. هنا من عملتي بناقص واحد على في أو كاري بقات واحد، هنا من عملتي بناقص واحد على في أو كاري بقات جوج أ على في، يعني هنا زائد جوج أ على في. إذا هذا هو الاشتقاق ديال بي سور دي في أ تي كونستون. مزيان. إذا انطلاقا من هادو بجوج لاحظ معايا واش كيتساوي ولا ما كيتساويش. ناقص واحد على في أو كاري عامل واحد زائد جوج أ على في، ناقص واحد على في أو كاري عامل واحد زائد جوج أ على في. إذا هادو مالهم كيتساواو. وبالنسبة لهادي شنو هي دي ا سور دي تي بارابور ا في؟ شنو هي؟ هي دي ديال بي سور دي في، يعني هادي ما هي الا دي سور اش سور دي تي ديال اش؟ ديال دي دو بي سور دي في، حيت هنا تي كونستون ياك، وهادي كامله حيت ان في كونستون، حيت هنايا هي في كونستون كتساوي اش دي ديال بي سور دي في ا تي كونستون، يعني كتساوي لينا
دي سوغ دي في ديال اش ديال ت بي. شنو هي بي؟ هي دي ديال بي سوغ دي تي افي كونستون. هنا هادشي كامل ابي كونستون، يعني من بعد ما نديرو الاشتقاق. يعني بما ان هادو بجوج كيتساووا فراه ديفيرونسيال توتال اكزاكت. اما نكتب هاد الكتابه ولا نكتبها هانتي. دي ديال بي هي دي او كاري ديال بي. علاش؟ هنا بالترتيب دي ديال تي دي ديال في كتساوي لنا اش دي او كاري ديال بي على دي ديال في فوا دي ديال بي. الا بدلتي لهادو الترتيب راه كيتبدل هادشي. اذا بما ان هادي كتساوي هادي فشنو هي هاد بي؟ بي راه عباره دونك دي بي ايتان شنو؟ ديفيرونسيال توتال اكزاكت. اذا حنا بينا بلي دي بي عباره على واحد ديفيرونسيال توتال اكزاكت. بالنسبه للسؤال الثاني والاخير شنو قال لك؟ قال لك ديتيرميني لا فونكسيون بي، يعني نجبدو بي. اذا نجيو نمشيو للسؤال الثاني بي نقدر نجبدها الى لقيتها عباره عن ديفيرونسيال توتال اكزاكت، يعني هي عباره على واحد الفونكسيون ديتا صافي. بما انها ديفيرونسيال توتال اكزاكت دابا نقدر نجبدها شنو هي فونكسيون ديتا، يعني انها نو ديبون دو شومان سويفي، ما كتعلقش بالمسار. اذا بالنسبه لي هنا شنو عندي؟ اما نبدا من هذه ولا نبدا من هذه. شوف انت اللي غتجيك ساهله. انا مثلا غنجي نخدم بهذه صافي دي ديال بي سور دي تي. اذا السؤال الثاني انت يمكن تخدم بهذه. السؤال الثاني عندي دي ديال بي سور دي تي هنا افي كونستون اش كتساوي ليا؟ هذه راه هي هذه، يعني هي واحد على في ياك عامل واحد زائد ا على في. مزيان. اذا بالنسبه لهنايا هاد دي تي نطلع الفوق، يعني هنا دي ديال بي اش كتساوي ليا؟ هاد دي تي غتطلع لهنا تضرب في هادشي كامل، يعني هي دي ديال تي على في عامل واحد زائد واحد على في. غادي نشر هنا. اذا بالنسبه ليا هنا دي ديال بي اش كتساوي؟ دي تي على في فواحد هي دي تي على في، وبالنسبه لدي تي فواحد على دي تي على في فواحد على في راه هي دي تي على في او كار. مزيان. هنا ندخل لانتيغرال على كلشي صافي. اذا بالنسبه لهنا من غادي ندخل لانتيغرال، يعني هنا لانتيغرال ديال دي بي اللي هي بي، هنا لانتيغرال ديال دي تي على في، في كتخرج من لانتيغرال، يعني هنا كتبقى ليا واحد على في فوا تي، حيت لانتيغرال ديال دي تي هو تي، وهنا زائد هاد واحد على في او كاري كتخرج. وبالنسبه للانتيغرال ديال ولا لانتيغرال ديال دي تي شنو هو تي. وما ننساش من ندخل لانتيغرال بما انه غير محدود نزيد واحد الكونست صافي. اذا بالنسبه ل بي راه اون فونكسيون ديال تي و في، بي ديال تي في اش كتساوي ليا؟ هنا كيبان لي هاد واحد على في تي واحد على في تي ممكن يتعمل به، يعني هنا واحد على في لا تي على في كامله نعملو بها تي على في عامل هنا من عملت بالتي على في بقات واحد، وهنا من عملت بالتي على في بقات واحد على في بلوس داك الكونستون. دابا خصنا نشوفو الكونستون. ممكن نشوفو الكونستون شحال كتزاوي ولا صافي راه هي كونستون، يعني ما عندك ما دير. خصنا نعاودو نديرو الاشتقاق لهادي، يعني دي ديال بي سور دي تي اف في كونستون نلقاوها بلي هي هادي. اجي نعاودو نديرو الاشتقاق ونشوفو واش غنلقاوها هي هاديك ولا لا. هنا يمكن نسينا واحد الاياك، شوف نسينا هنا هاد ما كتبناهاش ضروري، كتبت واحد على في هنا ياك راها كونستون، يعني من نشرت هنا غادي تخرج واحد حتى هنا غادي تكون واحد ياك، وهنا من عملت هنا غتكون واحد ضروري ما خصنيش ننساها. اذا نجي نديرو الاشتقاق حنا لهادي صافي، يعني دي ديال بي سور اش سور دي تحت خصنا نلقاوها هي هادي، بما ان هادي هي الداله في الاشتقاق ديالها بابور تي خصنا نلقاو هي هادي سور دي تي اف في كونستون اش كتساوي ليا يعني الاشتقاق ديالها بارابور تي و في كيتعتبر كونستون. دير الاشتقاق هنا، الاشتقاق د واحد على في تي في كونستون، يعني واحد على في كتخرج، الاشتقاق ديال تي واحد. مزيان. هنا زائد كونستون على في او كاري كتعتبر كونستون حيت في كونستون، والاشتقاق ديال تي شحال هو واحد زائد الكونستون، والاشتقاق ديال الكونستون شحال؟ زيرو. اذا هذه هي دي بي سور دي تي في كونستون. الا عملتي بداك واحد على في، هنا من عملتي بواحد على في بقات واحد، هنا من تعمل بواحد على في تبقى على في.
قارنه بهادشي اللي عندك هنا شنو هو، حيت هذه هي دي بي سو تي تي اف في كونستون، راه هي نفسها. عاوتاني ندير لها الاشتقاق دابا غير كنتاكد وصافي، غير باش نقول لك بلي هادشي راه صحيح. نتاكدوا من هذه عاوتاني، ندير دي بي سو تي في تي كونستون، خصني نلقاها هي هادي، اجي نديروها. اما دابا راه سالينا التمرين، يعني غير كنتاكدوه. ها هي دي ديال بي سور اش سور تي في، و تي هي اللي غتعتبر كونستون هنا. اذا بالنسبه لهنا لاحظ معايا الاشتقاق بالنسبه لتي كونستون اللي كتخرج، الاشتقاق د 1 على في او كار ولا 1 على في. الاشتقاق د 1 على في راه كنعرفو هو ناقص 1 على في او كار، وهنا ا فوا تي، تي راه كونستون، ا تا هو كونستون، ها هو ا هاد تي. بالنسبه لهاد 1 على في او كار الاشتقاق ديالها شحال لقيناه قبيله؟ لقيناه باللي هو ناقص، ياك كتهبط داك ناقص جوج، ها هي ناقص جوج على في أس 3، هذا هو الاشتقاق ديالها ياك. هذيك كطلع الفوق، المهم هي ناقص جوج على في أس 3 بينا قبيل، يعني هنا ناقص جوج على في أس 3. الاشتقاق ديال 1 على في أو كار، الاشتقاق د الكونستون زيرو. إذا هنايا إلا عملنا بهاد تي ممكن تعمل هنايا بتي، ممكن تعمل في أو كار، وكاينة حتى الموان، يعني نعملو بموان تي على في أو كار. إذا إلا عملنا هنا بموان تي على في أو كار، هنا من عملت بموان تي على في أو كار بقات واحد، وهنا من عملت بموان تي على في او كاري بقات جوج ا على في، يعني هنا زائد جوج ا على في. ايوا شوف هادي دي ديال بي سو تي في تي كونستون هي هادي، ايوا قارنه مع هادي راه نفس صافي. اذا داك الفونكسيون ديتا ديالنا راه هكا كنجبدوها، اذا هي هادي. اذا نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه للتيرمو ديناميك.